الساعات. كنلعبوا على قبل اللوغو، على قبلنا بعدا وعلى قبل الجمهور ديالنا، وكنبغي نقول لهم يساندوا الفريق ديالهم حتى لاخر دوره. ماشي اول مرة غادي نساليو في عام ونكملوا في عام اخر. مقابله الديربي كتلعب على جزئيات صح. غنفتقدوا الجمهور، حيت الديربي بلا جمهور راك عارف ما كتكونش بالطعم ديالو، وان شاء الله غادي نحاولوا نديروا نتيجة ايجابية ان شاء الله باش نفرحوا الجمهور فريق الرجاء، ندير لهم هذا الفوز هذا، وكنقولوا لهم زيدوا ساندوا الفريق حتى لاخر دور. شكرا. كنلعبوا كل مقابله وكما كدوز الحمد لله. جينا من بعد واحد التعثر في نهضة بركان، واحد التعادل ما كانش مزيان، ما جميع مكونات الرجاء الرياضي ما كانوش راضيين بديك النتيجة. الحمد لله هذا الماتش هذا دخلنا concentrés، ما كانش عندنا الحق فين نغلطوا، وشفتوا النتيجة. الدراري كاع كنشكرهم على المجهودات اللي داروا، وان شاء الله غادي نقولوا الكلمات ديالنا مستقبلا، وان شاء الله غادي نوجدوا المقابلة القادمة امام الوداد باش نحققوا واحد النتيجة ايجابية. الديربي غادي تpréparer ليه بحال كاع les matchs، يعني ماتش تكون ديربي ما كيتلعبش كيتربح. الديربي تيكون ماتش مهم، ماتش مع واحد الخصم اللي قوي، خصم اللي معاك في الصراع على اللقب، ضروري خاصك تربح. ما عندكش الحق فين ما عندكش العذر فين دير واحد النتيجة اللي ماشي هذيك، نتيجة سلبية. الحمد لله غادي نقولوا الكلمة ديالنا هذا العام ان شاء الله. ان شاء الله.